لله. ربيع دايم ان شاء الله. دايم الحمد لله. بالشتاء باردة مو كلش تصير؟ والله الحمد لله زور بارد يعني. زور باردة. زور باردة. لا اي شوي تشوني باشي، هاي شوي تعلمناها خلال رحلتنا. ردنا شوي عن سد دوكان. شنو المعلومات اللي ممكن تفيدنا بيها؟ والله سد دوكان هو يعني كبناء بنى من سنة 1956. اي تقريبا. اي تقريبا هاي الحدود. يعني المعلومات اللي عندي. بالعهد الملكي. إيه؟ بالعهد الملكي بناه هو. بنى سد على زابل الصغير. نعم. زابل الصغير. نعم. اسمه سد دوكان. لحماية بغداد من الفيضانات. من الفيضانات، وايضا هم مشروع روائي، وانا سمعت معلومة انه هو تقريبا اول سد انبنى بالعراق. بالعراق انبنى يعني من زمان الملك يعني. اي من الخرسان بنوه. انبنى من الخرسان الصافي يعني. اي الخرسان الصافي، انبنت الشركة الفرنسية والشركات يعني كان بذاك الوقت يعني هم اسسوه.